كل العلاقات في الدنيا أساسها الأخذ والعطاء، ده حتى علاقتك مع ربك أساسها كده. ربنا أمرنا بالعبادة ومقابل كده هنلاقي الجنة. لكن قبل ما أحكي بدعوكم تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناة، وياريت تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. أيوة أنا اللي ربيت وسهرت ليالي عشان راحتهم. أيوة أنا اللي كبرت وذاكرت وضحيت كتير قوي. أيوة أنا زيك وزيها وزي ستات كتير. أنا بطلة قصتك، أنا بطلة قصة كل ست فيكم. بس يا ترى نهاية قصصنا واحدة؟ أنا سناء اتجوزت من 30 سنة، كان عندي ساعتها 18 سنة. كنت فرحانة قوي بالفستان والزفة والبيت الجميل اللي بقيت فيه ملكة. أي نعم بطبخ وبنظف وبغسل، بس برضو ملكة، مش باخد أوامر من حد وبطبخ الأكل اللي على مزاجي. إسماعيل جوزي كان زوج كويس، راجل طيب وحنين، بس كان عنده مشكلة إن دايما ظروفه المادية كانت صعبة. ما كنتش بحسسه بالعجز نهائي، وزي أي ست أصيلة كنت دايما بدبر نفسي وأحاول أوفر من مصروف البيت وأشيل على جنب، وفي وقت زنقة أطلع له الفلوس اللي محوشاها. كان بيفرح بيا قوي، وبصراحة أوقات كتير كان يقولي هاتي بيهم حاجة لنفسك، بس أنا دايما كنت بقوله الجملة دي: صدقني أنا مش محتاجة حاجة. وبعد ما جبت عمرو ابني الكبير الحياة ضاقت علينا بشكل صعب، وإسماعيل كان بيعمل كل اللي يقدر عليه، وساعتها ما كانش في حل غير إن أشتغل. وفيها إيه يعني لما ساعد جوزي؟ ما كله لبيتي وابني. وفعلا اشتغلت في مصنع ملابس، بس المشكلة إنه كان بعيد جدا عن البيت، وطبعا لو ركبت تاكسي يبقى هضيع المرتب كله. عشان كده كنت بركب مواصلتين. بصراحة كنت بتعب قوي، بس برضه كنت مستحملة. كنت بقوم من الفجر أجهز الغدا بتاع اليوم، وبعد كده حضر الفطار بسرعة واجري صح إسماعيل وعمرو، يا دوب نفطر وبعدها ننزل. إسماعيل يروح شغله وأنا أودي عمرو الحضانة، وبعديها هجري بسرعة على شغلي، وبعد الشغل أجيب عمرو وأرجع البيت أكمل الغدا، وبعد ما نتغدى شوف طلبات البيت، وفجأة اليوم يخلص ونبدأ في اليوم التاني. على قد ما كنت تعبانة قوي، على قد ما كنت بفرح قوي آخر الشهر لما أقبض، وأول حاجة كنت بعملها أجري على إسماعيل وأديله المرتب كله. بصراحة كان بيرفض جدا، بس من كتر إلحاحي وإصراري وافق. كان بيحط مرتبي على مرتبه وهو يدوب بيكفينا. وبعد سنة جبت نونو تاني، وكانت إسراء بنتي. مع ولادتها مرتبي زاد، فحسيت إن ده رزقها، واستمرت حياتي على كده ما بين شغلي وبيتي وولادي. إسماعيل كان دايما يجيب لي هدايا في المناسبات، كنت بتضايق منه قوي، وكنت دايما أقوله صدقني أنا مش محتاجة حاجة. كان بيتضايق ويقولي ما ينفعش تنسي نفسك بالشكل ده. كنت بعدي الموضوع وأقلبه ضحك وهزار، وبالليل وأنا لوحدي وفي أوضتي أقف قدام المراية وأبص على نفسي، ياه كنت بحس إني وحشة قوي. هدومي كلها قديمة، حتى ملامحي عجزت من الهم والتعب. وعشان أصبر نفسي كنت أدخل أوضة ولادي واشحن طاقتي من عندهم، لأنهم الحمد لله ما كانش ناقصهم أي حاجة. ولما ولادي كبروا شوية بدأوا يحسوا بيا وبتعبي، كانوا بيحوشوا مصروفهم قبل عيد الأم عشان يجيبولي هدايا ويفرحوني. بس بصراحة أنا رفضت إنهم يعملوا كده، هما يعني بياخدوا كام عشان يصرفوه عليا؟ وبعد محاولات كتير قوي اقتنعوا، بس برضو كانوا بيحوشوا. بس المرة دي مش ليا، دي للمدرسات بتوعهم. ما كنتش أقدر أرفض، ما ينفعش يحسوا إنهم أقل من زمايلهم. وعدت الأيام على كده، والكل اقتنع بجملتي صدقوني أنا مش محتاجة حاجة. حتى إسماعيل اقتنع بكلامي وبطل يجيب لي أي حاجة. وبعد فترة جالي فلوس من ورث قديم، فرحت قوي بيها وعلى طول اشتريت شقة وسبتها للزمن، ما هي أكيد هتنفع ولادي بعد كده. وفعلا نفعت، بس نفعتني أنا. وعدت السنين وولادي كبروا،
عمرو كان بيشتغل محاسب في بلد عربية، وإسراء آخر سنة كلية آداب ومخطوبة لإنسان محترم. ومع مرور السنين دي كلها التعب بدأ يظهر عليا، وبالرغم من كده ما سبتش الشغل. أنا كنت شايلة الدنيا مع إسماعيل، وبصراحة الحمل كان تقيل قوي. ده كفاية جهاز إسراء بنتي لوحده، وعمرو كان يدوب مرتبه بيكفي الكورسات اللي بياخدها. وفي يوم والأول مرة فكرت في نفسي وقررت أروح أكشف وأعمل تحاليل. كان لازم أظبط صحتي عشان أقدر أكمل في الشغل. رحنا أنا وإسماعيل وعملنا تحاليل شاملة، وبصراحة صممت إن هو كمان يعمل معايا. إزاي يعني أطمن على نفسي بس؟ وبعد ما عملنا التحاليل اكتشفت آخر حاجة ممكن أتوقعها. الدكتور قال لإسماعيل إن تحاليله كلها سليمة، بس قال لنا للأسف يا مدام عندك مشاكل في الكليتين ومحتاجة تبرع بأقصى سرعة. اتصدمت جدا من كلام الدكتور. أنا ما توقعتش كده نهائي. أنا كنت فاكرة شوية ضعف عام وخلاص. منكرش إن الحزن ظهر على ملامح إسماعيل، بس للأسف اكتشفت بعد كده إن حزنه كان مجرد رسم على الملامح. وده أول ما روحنا قال لي هنعمل ايه يا سناء؟ هنلاقي متبرع ازاي؟ وهنجيب فلوس منين؟ إسراء كانت قاعدة جنبنا وقالت إن شاء الله يا ماما هتبقي كويسة. انت ممكن تواظبي على العلاج لغاية ما يبقى معاكي فلوس العملية، أو ممكن تبيعي الشقة اللي عندك. عمرو كمان كان موجود، وأول لما سمع الكلام قال لا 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 لا، شقة ايه؟ ده أنا هتجوز فيها، ممكن بابا يتصرف في الفلوس اللي معاه في البنك. إسراء ردت بزعيق وقالت له لكن دي فلوس جهازي، ده أنا فرحي كمان كم شهر. إسماعيل حل المشكلة وقال لهم ما تقلقوش، أكيد في حل، إحنا بكرة نروح التأمين الصحي ونشوف هنعمل ايه. كنت ببص عليهم وأنا ساكتة. معقولة اللي بسمعه ده؟ ده كلام الدكتور ما صدمنيش بالشكل ده. كل واحد فيهم بيأمن على مستقبله، وأنا بالنسبة ليهم ولا حاجة خالص. ما نمتش طول الليل، وصوت هزار إسراء مع خطيبها في التليفون كان واصل لي. كانت بتضحك من قلبها. وتاني يوم عمرو سافر، أصل خلاص أجازته خلصت. سلم عليا وقبل ما يسافر قال لي ما تقلقيش يا ماما، كل حاجة هتتظبط. أما إسماعيل أول لما صحي قال لي صباح الخير يا سناء، جهزتي الفطار ولا لسه؟ ياه، ده كمان نسي التأمين أبو بلاش. رديت عليه عادي جدا وقلت له ثواني وهيكون جاهز. وبعد الفطار استنيت حد منهم يتكلم، ينطق بأي حاجة، يضحك عليا حتى بنص كلمة، بس ولا الهوى. كأن اللي حصل امبارح ده سراب. كل واحد فيهم نزل لمصالحه، وفضلت أنا لوحدي بعاني من الألم النفسي اللي وجعه كان أضعاف الألم الجسدي. كان نفسي أسألهم سؤال واحد بس، أنا استاهل كده؟ ما روحتش الشغل اليوم ده ولا اليوم اللي بعده. قررت اني خلاص مش هشتغل تاني، كفاية لحد كده. وطبعا اسماعيل لما عرف قال لي هتسيب الشغل ازاي بس؟ ما انت عارفة الظروف. رديت عليه بقهر وقلت له ما انت كمان عارف ظروفي. قال لي باندهاش ظروف ايه؟ قصدك موضوع تعبك؟ ما تقلقيش يا حبيبتي، ان شاء الله تبقي زي الفل، بس معلش استحملي وروحي الشغل، احنا عندنا التزامات كتير. ما كنتش طايقه ابص في وشه. اول مره احس انه اناني بالشكل ده، ولا هو طول عمره اناني وانا اللي ما كنتش شايفه. رديت عليه بتحدي وقلت له ماليش دعوه بالتزاماتك، انا خلاص كده عملت اللي عليا وزياده. وسبته ودخلت اوضتي. كنت محتاجه اهرب من الواقع المر اللي انا فيه. بصراحه ما لقيتش حل غير ان انام. معرفش نمت قد ايه، نمت كتير جدا لدرجة اني ما عملتش غدا. وفجأة حسيت بحد بيصحيني جامد. اتخضيت وكانت إسراء بنتي. كانت بتقولي ماما اصحي يا ماما. فرحت انها فاكراني وبتصحيني. الحمد لله طلع لسه في حد فاكرني في البيت ده. رديت عليها وقلت لها خلاص يا إسراء انا صحيت،
بس الكلام اللي إسراء قالته بعد كده خلاني أتمنى إن أنام طول حياتي، أنام ومصحاش أبدا تاني. أنا رايحة المستشفى مع حماتي عشان تعبانة شوية، ووائل عنده شغل ومش فاضي. ومشيت وقبل ما تسمع رأيي، معقول حماتها أهم من أمها؟ ده حتى ما فكرتش تقولي عاملة إيه دلوقتي، ده أنا حتى ما باخدش دواء. ليه يا ربي كده؟ هو أنا استاهل اللي بيحصل لي ده؟ أنا فعلا حياتي انتهت، صحتي ضاعت عليهم وهم كمان ضاعوا مني. عارفين أنا إيه دلوقتي؟ أنا واحدة وحيدة، لا اتجوزت ولا خلفت، أنا ولا حاجة. عشان كده قررت إني مش أتعالج ليه ولمين؟ بالعكس، ده أنا حسيت إن الموت جه في وقته جدا. كنت طول اليوم قاعدة في البيت بصلي وبقرأ قرآن، كنت بستعد للقاء ربنا. إسماعيل كان مهموم وحزين، طبعا ما أنا رميت الحمل كله عليه. اشتغل شغل إضافي عشان يقدر يسد التزاماته، وكان كل شوية يحاول يقنعني إن أنزل الشغل من تاني، لدرجة إنه قال لي: انتي أنانية قوي على فكرة، طب وبنتك اللي فرحها قرب دي هنعمل إيه فيها؟ قلت له بلا مبالاة: خلاها تنزل تشتغل وتساعدك، بنات كتير في سنها واصغر منها بيشتغلوا. إسراء سمعت كلامنا وقالت بحزن: طب وجامعتي؟ رديت عليها وقلت لها: حولي انتساب والشغل موجود، انزلي مكاني في المصنع. ردت عليا وقالت لي بتكبر: ايه مصنع؟ قلت لها بتحدي: براحتك، القرار في ايدك. وفعلا إسراء اشتغلت مكاني في المصنع، كانت بترجع تعبانة قوي، لدرجة ان ما كانش عندها وقت تكلم خطيبها زي زمان. انا بقى ما كنتش بعمل حاجة غير ان اصلي واتقرب لربنا وبس، ما كنتش خايفة من الموت لان اكيد ربنا هيبقى احن عليا منهم كلهم. قعدتي في البيت ظهرت لي مصايب كتيرة كانت مستخبية عني، مش عارفة ازاي كنت معمية عنها كل ده. واكبر مصيبة اكتشفتها هي جواز اسماعيل. ايوه، اسماعيل جوزي طلع متجوز عليا عرفي، وبالصدفة لقيت عقد الجواز في الدولاب بتاعه. معقول يا ربي تعبي يكشف كل البلاوي دي مرة واحدة؟ المفروض امشي من البيت، المفروض اسيبهم كلهم، بس هروح فين ولمين؟ انا ماليش حد غيرهم. لا، الحقيقة ان ماليش حد غير ربنا. اسماعيل رجع من شغله كان تعبان زي كل يوم، وقفت قدامه وفي ايدي عقد جوازه العرفي رميته في وشه وقلت له: انا عايز اعرف بس، انا استاهل منك كده؟ سكت شوية وبعدها قال لي: ايوه تستاهلي كده، انت السبب في كل ده. انا ما كنتش عايز كل التضحيات بتاعتك دي، انا كنت عايز زوجة، كنت عايز ست تشاركني حياتي وتخفف عني ضغوط الشغل والحياة، مش واحد صاحبي بيساعدني ماديا وخلاص. انت عمرك ما كنت زوجة، عمرك ما كنت ست. شوفي نفسك في المراية، شوفي لبسك، شوفي شكلك، شوفي شعرك. يا ما اتحايلت عليك عشان تهتم بنفسك وتلبسي، بس للأسف انت طول الوقت كنت صاحبي وبس. والأول مرة أجرح إسماعيل قلت له الدموع في عينيا: عندك حق، بس أنا ضحيت بدوري كست عشان أقوم بدورك كراجل. إسماعيل جرحني جدا، عشان كده كان لازم أردله الجرح. طول عمري بقوم بدوره، عمري ما حسسته بكده. كنت دايما بقول احنا بنضحي بحاجة عشان نكمل حاجة تانية، بس هو طلع أناني قوي. خلاني أنا صاحب ليه في البيت ودور على الست بره البيت. والأول مرة من 30 سنة أسيب بيتي وجوزي وعيالي، لأني ببساطة اكتشفت إني لا اتجوزت ولا خلفت. سبت البيت ورحت شقتي اللي كنت شايلها لهم، كانت فاضية تماما، بس سحر صاحبة عمري ساعدتني وجابت لي كام حاجة قديمة. ونزلت تاني الشغل، بس المرة دي نزلت عشان أصرف على نفسي وبس. إسراء بنتي كانت معايا في نفس الشغل، بس كانت دايما بتتهرب مني. هي أصلا اختارت أبوها من زمان، وأنا محدش اختارني. كنت حزينة قوي على نفسي، مش حزينة بس، أنا كنت مقهورة. الوحيدة اللي كانت جنبي دايما هي سحر صاحبة عمري. وفي مرة قالت لي: ما تزعليش مني يا سناء، بس انتي السبب في كل اللي حصل لك ده.
الحياة أخد وعطا، وانت اديتي من غير ما تاخدي أي حاجة. هم اتعودوا منك على كده، حتى عيالك ما خدوش منك حنية معنوية، كنت دايما بتوفر لهم الحنية المادية وهي الفلوس. ضيعتي وقتك وعمرك وأمومتك في الشغل، ضيعتي أهم لحظات حياتك. يا ترى كلام سحر كان صح؟ أنا فعلا ضيعت لحظات معنوية كتيرة، بس ده كان في مقابل توفير احتياجاتهم. طب ما أنا برضو اللي كنت بسهر لما يتعبوا وبذاكر لهم دروسهم، أنا اللي كنت بغسل لهم هدومهم وبعمل لهم أكلهم. هو في معنويات أكتر من كده؟ خلاص أنا اقتنعت إن ده حظي في الدنيا، بس كان لازم برضو أتعالج عشان أبقى عملت اللي عليا قدام ربنا. والحمد لله إني قررت أتعالج. رحت للدكتور تاني، وأول لما شافني أمن مكانه وقال لي: يا مدام وفاء، انت فين؟ أنا بقالي فترة مستنيك انت وجوزك. قلت له بحزن: ظروف يا دكتور، يلا الحمد لله. قال لي: أنا كنت عايز أعتذر لك عن سوء الفهم اللي حصل، أنا ساعتها بدلت تحاليلك انت وجوزك، في الحقيقة جوزك هو اللي تعبان مش انت، حضرتك تحاليلك ممتازة جدا. قلت له بصدمة: وحضرتك عرفت ازاي انك أخطأت؟ رد عليا وقال لي: بعد ما مشيتوا المرة اللي فاتت نسيتوا التحاليل عندي، بصيت فيها تاني واكتشفت اني اتلخبطت فيهم وحصل خطأ ولبس، يا ريت تبلغي أستاذ إسماعيل إني لازم يجي في أسرع وقت. مشيت من عند الدكتور وأنا مستغربة حال الدنيا، معقولة الأدوار تتبدل بالسرعة دي؟ أنا والله ما شمتانة، بس حاسة قد إيه ربنا كريم. كان لازم أروح أبلغ إسماعيل، الدكتور بيقول إن حالته متأخرة جدا، غريبة إنه مش حاسس بالتعب. أول لما رحت استغربت البيت قوي، غيابي أثر عليه، كل ركن فيه بقى كئيب. والله أصيل هو الوحيد اللي فرق معاه غيابي. قابلت إسماعيل وبلغته كلام الدكتور، اتصدم جدا وقال لي: انت بتقولي ايه؟ اكيد في حاجة غلط. وقلت له بحزن: للأسف هي دي الحقيقة، هي دايما بتبقى مرة. قال لي والدموع في عينه: طب هعمل ايه يا سناء؟ هتساعديني صح؟ رديت عليه وقلت له: طبعا هساعدك، انا مستعدة اروح معاك التأمين، هروح معاك بجد مش كلام وخلاص. شفت بقى نجدع منك ازاي؟ حسيته اتصدم قوي من كلامه، سبته في صدمته ومشيت. انا دلوقتي اتغيرت قوي عن زمان، واول تغيير اني بدأت احب نفسي. ازاي بطالب بحبهم وعطفهم وانا قاسية على نفسي بالشكل ده؟ والغريب ان بعد ما حبيت نفسي كلهم حبوها معايا. اولادي اتغيروا قوي، تقدروا تقولوا اتبدلوا. عمري ما هنسى عمرو لما قال لي: انا اسف يا امي، انا كنت فاكر انك زاهدة الدنيا وملكيش احتياجات زينا. عمري ما نسيت جملتك، صدقوني انا مش محتاجة حاجة. لازم اسامح اولادي لانهم مني، هسامحهم بس عمري ما هرجع زي الاول ابدا. انما اسماعيل مش هقدر اسامحه لانه ببساطة مش مني. اوعي ابدا تيجي على نفسك عشان حد، كل العلاقات في الدنيا اساسها الاخذ والعطا، ده حتى علاقتك مع ربك اساسها كده. ربنا امرنا بالعبادة، ومقابل كده هنلاقي الجنة. حبي نفسك انت الاول قبل ما تدوري على حب حد، وبعد ما تحبيها وزعي الباقي من طاقتك على كل اللي حواليكي. إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فاعطي كل ذي حق حقه.